الرجيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قال فما خطبكم أيها المرسلون قال نبي الله إبراهيم ملائكة نوما جبريل دو ميكائيل دو إسرافيل يكني تلي نوتي دبل كرون نالكي إكيل مغتي إبراهيم كما إذا إبراهيم نمشي وتا بغلام عليم نمتوى رمكتنا توانا يعني هذا إسحاق كل نشارة توشيك أترونيا يعني أخشي إجونكوي أغاخارو أجيكم من شمفا شمفنا أغاكني عزيز أقيم يعني يخرين قشري بروكي أمسارة بدا كم بالت إبراهيم أدب قنبل لمنا أدب بي نارتي كبيرة إما لقي إبراهيم كده فما خطبكم أيها المرسلون إفعل كخاله على نكمو خفي جانا نكمو خايا نعم فما خطبكم فما حالكم فما شأنكم أيها المرسلون فيما جئتم قد كمانها حتى لمنا نعم قالوا إنا أرسلنا إلى قوم مجرمين قالوا فاروق إبراهيم لنا إنا أرسلنا إلى قوم مجرمين إلو كوكاي كتشروا علي شربوانيا مجرمين بالكفر والشرك واللواط يعني كافر يعني مشرك يعني يقول لهم قال لوتي بان كافر نهاية هذا لوتي شرف لنرسل عليهم حجارة من طين لنرسل حجارة كورونا كوتشفونشون مشدي عليهم إكمايا ونا كوتشفونشون خي عليهم إكمايا من طين يلي جانا بكوتشي نيانيان تنا يلي جانا بكوتشي شرون تنا مسومة عند ربك للمسرفين جانا بكوتشي كندو مسومة itagu mancanto nyani seresu an ko cennan to kon cefante nyani ko cebe ga dutti nan kam an to kon cefante nyani agana duttan kam ma jahannama imbe ken to mon fuayba ken to mon bide na sakada adamare ne anan tayandi nyar sur place anan ngalakinya nan kaja lew ha atagu mancante ni an kam mbanya yani seresu gai an to kon cefante nan ko cena na lil musrifina sem prandanga ndanga kafir ndanga سلوبن جا خمبراندانجي بالكفر سلوبن جا خمبراندانجي بالإسيان سلوبن جا خمبراندانجي بإتيان الرجال دون النساء ها المسرفين خمبراندانغا نندانغا كوبن جا خمبراندانجي تكافراكم أدو مسركاكم أدو الله نمر خان شوخنده أدو نانشوخو يدو يبون باتنا نا يخارون تغني هادين تغريما يكون شاقل يبون باتنا لوتي غركاو نعم مانا كوشكول يكون كمان نهدام فأخرجنا من كان فيها من المؤمنين فأخرجنا وبغان دي من كان فيها يمو بينيغا سدو مدبك نغنغا لوتي دبك نغنغا سو بينيغا نغنغا مي ودي كلغا توما يم وجرغني بغان دي من المؤمنين جل المؤمنين فأخرجنا من كان فيها من المؤمنين مؤمنين بيني قد دبك نخونا سدمو دبن نخو لوتو دي إكوريه ودرغاني براندي سدمو دبك نخونا باورين دبك حلقيا فما وجدنا فيها غير بيت من المسلمين فما وجدنا فيها ومكتان دبك نخو مانا ومفرقني دبك نخو غير بيت ما كانت كابانتا من المسلمين قال المسلمون كابانيا ني دبي كن لوتو كامبانيا ني دبي مو مان مسلمين كنت نشوف كافي اكبر كمبره يراني تي موتجلاني تي
ndo mu'minin ta shumbana kiba wallati yani فأخرجنا من كان فيها من المؤمنين أتقد فما وجدنا فيها غير بيت من المسلمين كندرة متجلة نتي مؤمن المسلمين كسمانا كم بتمو يعني كم بتمو يعني وهذا الاستدلال ضعيف لأن هؤلاء كانوا قوما مؤمنين لأن هؤلاء كانوا قوما مؤمنين عندنا أن كل مؤمن مسلم لا ينعكس يعني ليس بالعكس ليس كل مسلم مؤمن كل مؤمن مسلم وليس كل مسلم مؤمن نعم مسلمين مؤمنين شنو مسلمين خام مسلمين شنو مؤمنين لا نعم لا يدخل الجنة إلا نفس مؤمنة نعم وتركنا فيها آية للذين يخافون العذاب الأليم وتركنا وتغني فيها شدوم دبك نغنى يوتيغان كون دبك نغنى آية تنتاغمان تخور آغاني بحر اللوت يحالتي فالي وده تاغمان تخور تغنى دبك نغنى بحر اللوت الممكنة الأسودة تيمينتي أجيك بني أنت مني ما والله بدا جبريل جانا جبريل قدي يكمل بلو تبي ada dede ke shuddu kuda ya danan kam fikata kamuna ma kam poto fana ke yan amalai kanunga shugundo jogondo nanendo furundo wulu khata kanemu na bifinditia nangiri kamu ke gayan kana igo buguno kuba iri lopino nyaya no fasina fanyema inat nanda bahru lot yani ayi yani makado shamanaha angana jili makka ngatela shama anga okhra mo ta ngada ni angana jili shama ngar ni makka anga dagini no akati ina guru akati ina ki ay do nga tagu man ci bangante ni famnya yani ajim bini ajim timinte antami bahru lut na ayatan lillazina yaghafuna azab al-alima kenni tagu man ci khoriya shuro bi ni gatkanna yang kate ngomandana ganyo kudo shebe ka yang kate ngomandana gani ina wace de ke shurun golle me de barni ina wace luti dan ta unda barni adi ke ta man ce shurun ki de luti dan ka kun shebe ni ga kana yang kate ngomandana gani kun kuma ni ta man ce kore ina wace luti dan ka kun da barni na ka afrika ga gomo no ma ay duna ibere ko mo trano ngade ko mo na وفي موسى إذ أرسلناه إلى فرعون بسلطان مبين يعني كوافي غوريا تاغمان غوريا في موسى وفي موسى وآية في موسى كوافي غوريا نبي الله موسى خيل كبار كوافي غوريا نجمله موسى تقول القرآن كمل التنجي كدو دينيرو تميايا إذا بلغنا أرسلناه وبدأ موسى غي إلى فرعون كتب فرعون يا فرعون تغنيني الوليد بن مسعد فرعون موسى تغنيني الوليد بن مسعد فرعون تغنى القرآن نغتن يردو الدنيو نغتيايا نمرود كنفا تغنى القرآن نغو هكي تغنى القرآن كان يردو الدنيو نغتيا يعني وده موسى غي كتب فرعون بالسلطان ti dalile nga mubina bangante ti kawafi po bangante agani al-asa wal yadu wa ghayri dhalika naam wala khaykata ti dalilu po bangante kawafi ni po bangante فتولى بركنه وقال ساحر أو مجنون فتولى فرعون دي فلقوا موسى يا أدو موسى كوافي birukuni ti jama korena ado ikuralle monga yani adi falle koy baka musa bi kawafini na birukuni bi jama atihi wa junudihi wa qala fir'aunati sahirun haja sahirun
يعني كورتوندانا نيتا أتي أو مجنون أتي بل مجنون أو بمعنى بل مجنون تورين تني مدوان بو نعم يعني كورتوندانا أتي كن تورين تني مدوان من نعم فأخذناه وجنوده فنبذناهم في اليم وهو مليم فأخذناه على تقول فرعون رجا يعني وجنوده أدي إكرال لمن أدي جماعة أدي شرطة سندي ميليتيرني أدي مينسترني ودي شرطة فنبذناهم ودي شفتا سليم فنن نغما أغني بحر الأحمر المتوسط بحر القلشوم بين يعني مكة بين مصر والشام بين مصر والشام بحر القلشوم بحر الأحمر المتوسط ودرغني في تفنن نغما وهو كفراون كند مليم أدقول يا دبر أجل كنغاي إنما ادعى الربوبية إلى نفسه بادعاء الربوبية إلى نفسه بارك من جنكاهم كركتي في إليا أتي أنا ربكم الأعلى يعني وهو مليم أتى بما يلام عليه أريد يقول لي أجل جنكاي كوا أبدا جانا دكو كنا نقول أنا ربكم الأعلى أنا ربكم الأعلى نعم وهو مليم أتى بما يلام به يعني بادعاء الربوبية إلى نفسه نعم وفي عاد إذ أرسلنا عليهم الريح العقيم وآية كوافي قوريا في عاد جنكم خبرنا كوافي قوريا كوي يعني عاد أنا قرآن نقولنا يعني تمثيل دو تاني نعتيا عاد أنا قرآن نقول تمثيل دو دينجو نعتيا mana kawa fi kore adi gan kon ka khibare ya halaki yan khibare kawa fi kore ya ide yiji brenga arsalna alayhim rihal aqim o gada fanka boroke laga na khali ikama fanka boroke fanka boroke khairi tayo ado khairi mariyo ado bolindo ala kenya likatiya kina laga da khali al aqim boroke naam ما تذر من شيء أتت عليه إلا جعلته كالرميم ما تذر كيف أنت تقولني ما تترك كيف أنت تقولني من شيء فوفشوا يعني هذا مرة من يجنبا دابا يجنبا يتكلم يجنبا كمبني تغير يجنبا أنا شو يجنيا ما تذر من شيء أتت عليه كيف أنت غريبو كما أنت كم بتقولون ده إلا جعلته ما قد كم بنيا هذا مرمو دابنيمو نبريمو أنا شو أنا كرمي كيف من كل مغنيا كرمي مخمن كل ولا كرميني كشيء البالي المفتت ما يغفو خشخشنا أيين تنجنا كتكوتن جنا نعم وفي ثمود إذ قيل لهم تمتعوا حتى حين وفي ثمود دان كونقا يحلكي مغنى كوافي خوري كن كايكوي إذ برنا قيل لهم يا نبي من غتي دان آغني صالح نبي الله صالح أغتي ثمود دان كوندا تمتعوا kaga bari nyamari di xamel la kana kaga di ñogo mel la kana tanyi mu ngutu na kari aywa tamattaru khanta dakhalemu khadabu nako nga hatta yini mawuci kana dangi amana ma to shi kana dangi da khawa halaki ha yani ko tafana na ya khonga yukura khatal bitfilandinga ya khonga ko tafana na ya khonga nyamolo deren khawaran bitfilandinga iya konga idumbu jël biti kandinga iya konga ifina kir halaki biti kandinga wala biti nakatandinga halaki ko tafana iya konya couleur verte molo deren khwa biti filandinga iya konya idumbe nan dumbu joy biti kandinga ifina kir idianko idiake
itna qatalina halaki wala bisikani ke ko tan do halaki agati hatta yini bimana بعد 3 أيام نعم فعتوا عن أمر ربهم فأخذتهم الصاعقة وهم ينظرون فعطوا كوكندو إيادة على تو إيادة فعطوا إيادة فسخي عن أمر ربهم إبريك من يامر اللي خلنا لنا إدندراكو idalla nyamar ne kan nchohi faqaru na khata idi nyogome laga na atanyi mu laga ni kutu na futu kunyi mu kutu tanyi mu idi kutu ha idi nyogome laga na kari yani idi kama nyamar kan nchohi fa khazatu musaiqatu jibril kharu kama ya wala jimbeli kamunga na lishura ga nyala kini buri wo ni kuma yanzuruna yime fa ni ka tahalaki ngaga tanganya ha يا كنا لكن هذا تمنيها يشو حلقي جبلوا خالي شو كم مثلا نعم فاسبوا فاسبوا في ديارهم جاسمين إنا ننتشي خرم كم مريكان إنهم ننكر نمتاي نموت نعم فما استطاعوا من قيام وما كانوا منتصرين فما استطاعوا من قيام yang ngangkat yang mula katanya ikut gara bosud ikut gili yang tolong dibatnya ya mana ngangkat yang gaya kan ikama semua tahu min qiyam ikut gara bosud ikut gili yo yani omakanu muntasirina demand foni fati kwa mani intakawa dine demandana anti makaraji dema وقوم نوح من قبل إنهم كانوا قوما فاسقين وقوم نوح أمنا وأهلكنا قوم نوح ودا نوح خسر لغا نحلكي نيولاندي يعني نعملكي نشو يولاندي يعني ندنامو منشو يولاندي جندا خسوتم يعني سقنين كما hari kubeli jini tunga fiya shu motia yani kubeli gali jini tunga jinda fotor no kuma kumbele jimure khafo ga fati jini tia kinchu motia khasu tumi anga jimure ha ashukara amato wali tunga tengona adamare munyaya yani wa qauman nuh bimana wa ahlakna qauman nuh min qabluha yani kugure sigangori yankania obina kubeni halakiyenko nawtu adi gankondo shamudi gankondo yani kuresi ganko ko Allah bi alaki badiri kota kusuri yankaniya nuhu shoron pana yangalaki kushukan bawo nuhu an awwalu ar-rusul nuhu shoron yangalaki kusuri yankani innahum anda nuhu shoron ko warde kanu qauman fasiqina ina shorora igabugu Allah nyamarindi kallagande mure ado ifare nyamande kallaga ndemure katalla nyamare kan kutanden do nuhu nyamare kan kutanden al fusuq bima al khuruj an ta'ati llahi wa ta'ati rasulihi yani komi gati ni na mafuwai sikhatu akin kalma nanya prawro no kumena kalma na bu yani do ko fasim kana kumena ambugal la nyamar ndo fare nyamar ne tumara laga fasik ambara la digan kanne ndo fare digan kanne donc an to nya fasik الله رحمه الله فاسقين والسماء بنيناها بأيد وإنا لموسعون الله قد عالم السفلي قد كنت جمعهم ولا فلا عالم العلوي السماء وعالم العلوي الأرض عالم السفلي يعني الله قد تجفو رانكم خبارنكم أفاي تجفو كم رانكم خبارنكم أتي والسماء كموك بنينا ولا تكنا بفندي يك كمايا يعني كموك يمكن بيبالي فلافونيا يا فريق مغنكم والسماء بنيناها ولا كمون تكنا بفندي يك كما بأيدي تو أسبنيا
ti osembe na to sembe na wala to imekite tena kama kitaka wa inna okwa lamushirun laqadirun wala ni renyano nyano katano nyano wala lamushirun ju wusiatin kabirati ukuni jiriwe woren dum ko nyaya kamu ko yirwante yanne ha kamu ke asubi fintana dunamu man kamaya nanya plafond komi kursi khadam pu kampoto nyeri mo hoya yani komi large khadam pu kursi ya mo hoya ta ki kursi am pu kamundo ni nyengo ko mangana do mambakan kitenga nanda sidi khare kena sita khare keno asangu mama sangu awa kampoto nyampudo ni kursi no ko kunya kursi kana large kana ko kunya ko dalla fo ko ron taranga sen jalla ni yirwe tunkanya ya wa inna la mushuna wallahi nikali ju wus'atin kabira yirwe ko ren tunkanya kama nyani na wala satana renyana nyani na والأرض فرشناها فنعم الماهدون والأرض ينكغا فرشناها ولا غرقنا بوي يعني فنعم الماهدون boyindano ntiro aganya oku allaya nanti nyekera akabbo intenni jinya kama abamba tenni jimpalle nyakama ji yani kena lagati amtanida bikum ana washe mile na kifaya ba ni jinya kama fumbe ga jin kama mutu fangena bila tella kunwa kala daga na tonto ki jinya ya fanimal mahidun koni boyindano ntiro agani oku allaya Allah ni boy danon poshirema yani kuda kada ni kera na boy jin kama na kamu kada na ka boy ni yanka kama fanimal mahid boy danon tira ko Allah ya boy danon tiro bamban danon tiro aganya o ko Allah ya ko ni boy danon poshe wani bamban danon poshe na ومن كل شيء خلقنا زوجين لعلكم تذكرون ومن كل شيء خلقنا زوجين فوشو ورتك بيرنيا فوشو الذكر والأنثى يقول أدو يحري السماء والأرض الشمس والقمر البر والبحر الشتاء والصيف الظلمة والنور السهل والجبل سهل من ينبرا والجبل هذا كيلو يعني الله ده فوشو ترى يانا بيرنيا يا يعني فوشو قال لك ترى الله ترى بيرنيا يا يعني والإيمان والكفر الإيمان والكفر الموت والحياة الشقاوة والسعادة الجنة والنار حتى الحيوانات وكل شيء خلقنا زوجين هو ترى دنا أشون بيريا الله ني واحد بجو الله يلجاتين بجو واحد المفرد الفرد السبب كن الله يا كنت شوني زوجين بيريا بير نعم يعني نوعين لو نقول يعني تلفوني شو نعم كان كي وكل شيء ومن كل شيء خلقنا زوجين أما وخلقنا زوجين من كل شيء نعم وخلقنا من كل شيء زوجين ومن كل شيء خلقنا زوجين وخلقنا من كل شيء زوجين تغفونش ولي ترى سنفين نوعين ولي ترى كنيا بير نعم نعم لعلكم تذكرون خنيا شمانوا نعم ففروا إلى الله إني لكم منه نذير مبين ففروا خوروا إلى الله إلى طاعة الله ففروا إلى الله ففروا إلى طاعة الله عن معصيته ففروا إلى عبادة الله ففروا إلى طلب العلم ففروا إلى عبادة الرحمن عن عبادة الشيطان ففروا إلى التوحيد يعني عن الشرك ففروا إلى الطاعة
عن المعصية أجبني كوا ففروا إلى المساجد ففروا بمعنى إلى طلب العلم ففروا إلى الجهاد ففروا أجبني كوا خولك خيرنا بكبوني خولك ألم بتنا بك الشيطاني قبول بك الشيطاني بتنا كتا تنكهنا نبتة من عبادة الشيطان إلى عبادة الرحمن ففروا خولك الله يو إن النبي محمد نجيرون كمبنا نيانا لكم خدنا منه بالله ينعم كتيرنا مبين بونغون بانغان تبين كني كمبنا نياي لكم خدنا ده منه من أجاب الله مبين بونغون بانغان تي إني لكم منه نجير مبين منه من أجاب الله مبين بونغون بانغان تونخاني نعم ولا تجعلوا مع الله إلها آخر إني لكم منه نذير مبين ولا تجعلوا إلها آخر كما بكي فوتنا دي مع الله كفنا الله يا لا توجي بكي فوتي سندغان كو كفنا الله يا ولا تجعلوا مع الله إلها آخر إني لكم منه نذير مبين جنا قدنا gongondana ya gilli Allah yandan katenga gongonduma ibangan to bani ma inni lakum minhu nadhirun mubin yana kadang gongondana ya gilli Allah yandan katenga de gongonduma ibangan to kani kha كذلك ما أتى الذين من قبلهم من رسول إلا قالوا ساحر أو مجنون كل مثلا يعني كذلك كل مثلا يعني ما أتى من رسول فارشوا مري الذين يمنون من قبلهم رشكان كل ينكان مكان كل ينكان سلام مكان كون غادينيو فارشوا مري إلي ينكان كت يمنون يعني فارشوا مري مكان كل ينكان كت يمتونون فارس مري مكان كل ينكان يا كت كافرنا إلا قالوا ما كنت فاروق يومتون غتي فاروق دنا شاهرون كن كورتون دنا نيايتا أو مجنون بل توريني مدواني من أو بمعنى بل توريني من كن فارسوا كده الله فارلغا تسوية للنبي نالله فارلغا نا أبو تنورا نا تنكودي نا كيلو تاخوني amba ne femene fare shugari tini kya ko ngana kili kortu ndana nyani turin kenyania kemma juman kemene نعم أتواصوا به بل هم قوم طاغون يلا كشرو كافرني كمشركين هو أتواصوا يوشو مدنا به تيكتيكامي كونغنا فارو دangaba يوشو مدنا تينا كتيكامي كو يفارو ديانا دي nyumundangaba inantila nga shahirun au majnun iwoshu medanga tikediga mikonga imari meworidu bal tasabahti qulubuhum shondo mukwanda me kopieta kule shuga kafra on kamao shondo mukwanda me kopieta angana giyere angana tagarundu anga yere le mu gidi sangam posobe bul katendo balon katendo bimana anar lu khaluni kundunya daga ma bakel daga ma jawarani muko bane kianka tasabahat qulubuhum shondo mu ko nya kana ita shondo mu ko de me khawara ko yande me kopieta ku kafir ni kha yani e kha shondo mu ko de me kopie man ndi ko fme ya iga fashi kha u kebe iga kafra ku kebe kenya ndi shu ko fme ke diga mbani ko nga nanti faru danga sha'irun au majnun naam kafra ku kebe fisikanta ku kebe kenya ndi ko fme na balum qaumun taqul ya dan tonya niyo fisikan tonya niya ken kisike ila yandi ko fumya shuga diga mbade je ko ifaru na menanti shahirun au majnun nam فتول عنهم فما أنت بملوم الله بفارنا فتول عنهم am palle ko ku kafir ne ku kure shigan ko kuma kan ko am palle ko yewo fatawalla an wannan palle ko yewo fama anta bimalu jalajin tanga
خكينيا قبل الأمر بالقتال شلال الله غفارين يامرني ننتنا كافر من غجا يعني خالدو أغنى يخلني دبي شوا أتي دبي كدون كلنا فيني سكياني تا الإسلام أو الجزية أو السيف هروري أقدر بيقول لهم ما تدركن حيرة هذا حيرة حيرة أنا ما دبكن حيرة مكون بجا كم يدمن شغال لنا كنيكو دبي وانا قاعد إنه أدي دبي كريستيان لنا فيني سكيان الإسلام أو الجزية أو السيف أو السيف شرح لك أنت جاتي السيف كفى كنت سلامة كنت شغالك إنك كفى يعني إذا كنا نحن كموي ما لقى الغرور ها كان ده يعني كان يعني إما سلامة ولا شغال ولا كفى فتولى عنه فما أنت بمعلوم كان منشوقة بآية القتال منشوقة بآية السيف نعم وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين وذكر أين النبي أن شرون كواندي أن شرون شماندي نتوتي كواندي شماندي تنفع المؤمنين أنا المؤمنين يانا فناو أما تنفع المنافقين الإيمان ضده النفاق الإسلام ضده الكفر التوحيد ضده الشرك السنة ضده البدعة أتي تنفع المؤمنين ولم يقل تنفع المنافقين ولم يقل تنفع الكافرين ولم يقل تنفع المشركين ولم يقل تنفع البدعيين إنما تنفع المؤمنين كواندي المؤمنين نفنا مؤمنين كفر شرده كمور كواندي نيا كأنه همر مستنصرة فرت من قسوة نعم شرده مؤمنين كفر أنت كواندي مولي كواندي أنا تانو ولا أنت مولي نانجي لنا كتير منافقين يا نام الله كنا تانو منافق الله كنا مؤمنين نعم وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدوني نجي مجين لو آدم رمون تكفوف وشوكا نمغا ما كان تيجين بطو باني فلي الله لو تكتب بجين يعني من الإبادة ما ينفع ومنها ما من الإبادة ما تنفع ومنها ما لا تنفع بكي يقول يا إيشرن نفنا أي بتانا نفنا بكي يقول أنت بتانا نفنا فيجي مشركا عندو نفع عندو بلاندو وشي عندو دكو يندرا نقومتا أنت عن نفنا كوين نعم الله تيوم إما دمر من تكتف فوفسو ما كنتا وما خلقت الجن والإنس هذا دمر من الجن نيجواني ده الله نتكتف فوفو إلا ليعبدوني إلا ليوحدوني بالعبادة ينين بانا جون كوتي بدي ما في الله نينك في ناو أنا في الله نينك في ناو بوتي أنا تام نفناكو نعم فمن أبدني أكرمته بدخول الجنة ومن أبد يعني ومن أبد غيري ومن ترك عبادتي أو أبد غيري أهنته بدخول النار سرده غني جالله بتو غندرونو نالو دانتنا سرده غنا نجالله باتن تونو ولا أنغني نتنام بتو كفينينا أهنته نكين كمال لخنو بدخول النار تيجانا بيمبلو هما أعزنا الله من ذلك الله بنو الإسلام اللي منتنا ذلك نعم وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدوني إلا ليوحدوني نعم ما أريد نعم ما أريد منهم من رزق وما أريد أن يطعمون ما أريد منهم من رزق ما جغموا رجلي هذا مرمكوا وما أريد أن يطعموني ما أريد منهم من رزق لا لي ولا لأنفسهم ما مولو نانتي نرجعا يكوني نرجعا ما مولي يعني نرجعا ما مولي نانتي نجال نرجعا مقادة دنده ما أرجعا مولي نانتي نرجعا كان يرجعنا سافر مرين كان يمكن كمان ما أريد منهم وما أريد أن يطعموني ما مولو جل جنني كل هذا مرة مكون نانتي نجال نرجعا
نعم إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين إن الله هو الرزاق الله نأرزق عندنا نينينا مبالغة الرزاق أرزق عندنا أن يمبر مغدان يقنا هاي فونينا نينيمري أرزق عندنا ما أريد منه من رزق يوم أريد إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين الله نسبنتنا حسبنا أو خط من أخور نعم فإن للذين ظلموا ذنوبا مثل ذنوب أصحابهم فلا يستعجلون فإن للذين ظلموا ذنوبا فإن الذنوب تقنا ذنوب يوريني نسيبا تقي فإن الذنوب تقنا للذين يمنون الظلم كما نقول الدنيا بالكفر والشرك والنفاق والبدعة تقني لنا جلي عندنا قتل مكوي يعني مثل الذنوب أصحابهم كوي كافي فنو بيني كدانجي إكاني تقني لنا عندنا قتل مكوبيا تقنا كل مقدم عندنا قتل فلا يستعجلوني كنا إما كي يقتلني إما كي يكنينك الله يو يقتلني أجل لنا قطنا قبل يوم الحساب يعني لغنا النبي من قالنا فاسقط علينا كسفا من السماء إن كنت من الصادقين يعني فلا يستعجلوني ما أفرتنا ما أكننا تقني لنا يندن قتنا كوي سلفونو بيني قدانجي كان تقني لنا يندن قتنا مخبيا فلا يستعجلوني نعم فويل للذين كفروا من يومهم الذي يوعدون فويل حلكينا فويل بنينا فويل يندن قتلنا للذين كفروا أيام من دنا كوبين كافروا كي الله من كافروا كي الله كتابنا القرآن الكريم من كافروا الله فارنا محمد صلى الله عليه وسلم halakiyendo bonendo yangan katini dana min yawmihim bimana fi yawmihim min bimana huna fi min yawmihim fi yawmihim iko tam nogonga kota kedede yani fi yawmihim alladhi yu'adu halakiyendo yangan katini bonendo yamu daga kafrahu iko tam nogonga kota kedede Allah gara laji muti dana gani yawmul qiyamah